أزول، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. لا dernière fois كنت قلت لكم بليك حنديرو الزراعة في الماء، شغل نديرو في الزجاجية. دوكا واش عندكم كوم تروك فوالا. دونك هذا كاس عادي، هذه جايه بالطول. رغاردي عندنا هنايا تاع لا كونفيتور، هادي على بالكم تاع واش. عندنا هكا عفسه مسطحه شويه، وعندنا شغل هناك اكواريوم تاع الحوت. فوالا تقدروا ديروا في قرع تاع بلاستيك تاني عادي. بون التشكيله اللي جبتها لكم دوكا فيها بزاف لي بلانت اللي نقدروا نديروهم في الماء. عندنا هنا اللي هضرنا عليه بليزيور فوا، عندنا البوتوس داكوغ. هنايا عندنا القطيفه هاديه تجي بزاف مليحه في الماء. عندنا دي بلانت شويه غراس بيبيروميا. فوالا عندها اون تري غروند بريونس في لي فاي تاعها، شابه ما شاء الله. عندنا تاني هدايا، هذا هو اللوي لو ليير، هذا هو اللي نقولوا له اللوي تاع الصح، هذا هو لو ليير. هذه تجي بلانت ديكستيريور ماشي دانتيريور، مي نقدروا نديروها في الماء تونغاسيني ومن بعد نغرسوها برا. دونك تجي بزاف اون بلانت تاع الماء. هدايا كيف اللوي لا ميم شوز. عندنا هنايا لا فين دابارتمون، هاي ليك تاني تجي في الماء. جبت لكم تشكيله كبيره. عندنا هنا كيف البوتوس كيما لوطر. عندنا لا بلانت زيبرا اللي هي هنا نقولوا لها لا ميزير، انا جو لا تروف تري جولي. فوالا عندنا هنايا لا بيرفونش باناشي، هاي ليك تاني تجي. تما عندكم كاع لي بلانت اللي يجيو هنا. عندنا لو كلوروفيتوم يجي بزاف تانية. عندنا هذه زبرة شفناها ديجا. فوالا عندنا دي بلانت غراس كيما هدية. هنايا عندنا تانية لو سينغونيوم اللي كنا هضرنا عليه لا ديرنيير فوا. وهنايا لو سينغونيوم كلوروفيتوم. فوالا هادو هما. تاني نقدروا نديروا لا بلانت مونستيرا. فوالا لا بلانت مونستيرا الكبيره. هنا وجدت لكم من بلانت مونستيرا، وراهي اين انتي؟ كنت وجدتها ما تقولوليش بحرتها برك. المهم دوك تبان ما كاش مشكل. دونك هذه هي. وتقدروا تاني لي دغاسينا نقدروا نديروهم ايغالمون في الماء. هذه راهي في البو ما رانيش حابه نديرها في الماء. تقدروا ديروا بزاف لي بلانت في الماء. دونك كيما لا بلانت هذه مونستيرا نحي منها اون بوتور قدامكم. فوالا جبت ان سيكاتور هذا بوتور اللي حنديها من هنايا. دونك لو ديرني هاوليك نجيكم منها باش تشوفوا مليح. بون هاي لك لا ديرنيير فاي. دونك ندي لو ديرني حب باش تشوفوا مع la dernière racine aérienne. Donc je prends par là. Bismillah. راكم تشوفوا. Voilà. Donc كي نحيت لا مونستيرا هاي لك لا بوتور. دونك هي كبيره نديرها في لو بلو غران نحطها هنايا. بصح قبل ما نحطها نديرو ديكوراسيون. بون هنايا انا عندي لي بيير هادوما، سي دي بيير يتباعو كاين في توت لي كولور. هادي راهي في البلان، عندكم في الروج هم ليك فوالا. وعندكم لي بيير هكا لي غرافيي، هذا يتباع شويه غالي باسكو جاي شغل رخام. وكان لو غرافي عادي سامبل
الكرافي اللي يبنوا به. هاوليك راكم تشوفوا، استعملوا الحاجه اللي عندكم. دونك واش عندي ثاني لي كوكياج هنايا. فوالا هادو خفاف بيسك ما لاباش سي با سي سينتيتيك جو كروا. دونك فوالا. دونك واش ندير هنايا، ندير شويه، قلنا نديرو شويه هادو البيضه وشويه الغوز. داكوغ كون تقدروا ما ديروش. ها انا ندير لكم داك لي زيدي تاع فوالا لي زيدي كيفاش تشبحوا. هي منها راكو نديرو اون بوتور، منها ديكوراسيون انتيريور تحطوها في الصالون في البيت تحبوا. فوالا تحبوا تزيدوا فوقها هدايا كيما تحبوا. دونك نتوما وكيما تحبوا. انا نحب نشوف بزاف الماء، دونك جو فيرس دو لو دوكايا لهنا. لو هذا دو بريفيرونس يكون بات ليلا. فوالا وندخل لا بوتور تاعي دو بريفيرونس قبل ما ندخلها نكون غسلتها تحت الغوبيني. هنا لي بلانط اللي جبتهم كان اللي غسلتهم. فوالا جو في سا. فوالا هاي كيفاش خرجت، سي تري بو كوميم. فوالا نروحو لا دوزيام اللي هي هاديه. ندير فيها حاجه بالطول، ندير فيها فريمون حاجه صغيره. دوك شوفوا واش ندير فيها. ندير فيها هاد لا بلانط اللي هي بزاف صغيرطونه هكا، نخلوها هكا الفا انراسيني. هاي ليك فوالا. وكيما هذا نحط فيه بزاف لي بلانط كيما هدايا اللي جاي هكا. هدايا نديرو له من هاد الكرافيي. نقدر نخلط من كلش. هنا ما عنديش بزاف الالوان، ما نحبش. انا نحب تبان حاجه ناتشورال. تشرو اي حاجه اللون اللي تحبوه نتوما. هذه حاجه تاعو كيما بزاف تروحوا تشريو داكور. دونك هكا قلت لكم اللي تكونوا بيتوه داكور، تكونوا بيتوه ومن بعد تزيدوا له شويه فريمون شويه ميم با ان غرام تاع الملح، وتزيدوا له اون بانسي شويه سكر. شويه السكر يجي شويه بزاف على الملح. الملح جوست ميم با قرصه، والسكر قرصه كبيره هكا. نقدروا نديروا له لو كوكياج توتور هكا. وكا هذه سي اون كاستيون دو غو. راني درت لكم فوقها باش تبان لكم. فوالا هنا واش نديرو الكلوروفيتون باسكو جو ني با مال هكا. دوك مع لي زوطر بلانط يشد روحو. انا راني نخدم بيد وحده، نتوما تكونوا بلوز على زاليا. تقدروا تشدوها بالحجر داكوغ. دونك انا راني نوري لكم بركه، ماشي هذا لو طرافاي فريمون نوريكم افكار. فوالا نزيدو لها
هادو ما توسخوا يديكم، ما تقولوا الحال بعيد. داكوغ، اللي ما تحبش دير لي بلانط على جال ما توسخش يديها. دونك فوالا. وهاد الماء كي ديروه لازم يتبدل مالغري كو. رسالو تقطع لا فيديو ما عليه. دونك كنت نقول لكم بلي الماء لازم يتبدل شاك سيمين، وشاك سيمين كي تبدلوه لازم ديروا له واش قلت لكم، قطره تاع خل، même pas une petite pincée vraiment شويه ملح و une grosse pincée تاع السكر وقطره pas plus. دونك هاوليك لو تروك اللي درتو بور مونستيرا. هاوليك جو trouve que le rendu بزاف شباب، لو روندو تاعو بزاف شباب. فوالا. دونك لا مونستيرا هادي شفتها بليك مسكينه كانت تعاني، دونك قلت هيا نحي لها لا بوتور comme ça elle va devenir une nouvelle plante. في هدايا درت une seule اللي هي بلانت بيرل. هادي نحيت لها كاع لي بيرل اللي كانوا منايا، راكم تشوفوا في الماء، نحيت لها كاع باسكو سا سا ريان هادو يكونوا داخل الماء، كونترير ما يساعدهاش. دونك هام اللي نحيتهم باش فوالا باش ما يقعدوش لي بيرل داخل الماء، لازم العرق برك يدخل داخل الماء. دونك هاديه خليتها هكا شويه ليجير، درت شويه بوتوس كلوروفيتون، لا بلانت زبرا هاديه اللي نقولوها حنا لا ميزير ولو سانغونيوم. فوالا. في الكاس هذا اللي جاي عادي جدا درت بوتوس توجور. راني لقيت لكم لا مونستيرا هذيك اللي كنت نحوس عليها، لا مونستيرا سولو، حنا نقولوا لها سالو، لي فرانكوفون يقول لها مونكي جو كخوا. دونك ورا على بالكم تتلف هنا انتي هاي لك هاديه. دونك هنا حطيت با مالا، حطيت الحاجه اللي تجي هكا شغل طايحه، حطيت دونك هادي سي لا بيرفونش باناشي، حطيت لو ليير هدايا، حطيت هاديه اللي نقولوا لها لا مين دابارتمون، حطيت لو بوتوس ماربري هدايا، وزدت حطيت ماربري هادو هما اللي حطيتهم. دونك فوالا جاسبر كو التشكيله جات شابه. شوفوا راني حطيتهم فوق الكرسي باش يبانوا لكم. فوالا ان شاء الله يكونوا عجبوكم، ان شاء الله تمد لكم اون ايدي بور لا ديكوراسيون. هادو تقدروا ديروهم في لونطري، تقدروا ديروهم في لا سال دو بان اوسي، الا كانت لا سال دو بان تاعكم عندها طاقه كبيره وفيها الضوء. هاد لي بلانت يحبوا لا سال دو بان بيسك فيها شويه بلوس لوميديتي كو لي زوطر بياس. دونك فوالا تحطوهم في لونطري، في لا شومبر، في لا سال دو بان، وين ما حبيتو، في الكوزينه. دونك هادي في الكوزينه تجي بزاف شابه. هاي ليك زعما هادي في الكوزينه، هذا تاع الكاس تاني تقدر يكون في الكوزينه بزاف شباب. ومن بعد كيبداو يديروا لكم لي راسين، سواء من بعد ديك تعزلوهم وحدهم، سواء نتوما لكم الاختيار. انا هذه ديك تبدا تنغاسيني نديرها في التراب، ما نحبش انا نخليهم غير مع الماء puisqu'ils vont pas se développer très facilement. مع الاول بور لونغاسينمون سي فري، مي ابري ما حاش تكبر لك بزاف باسكو الماء ما يجيب لهاش بزاف عناصر غذائيه. هذه هي ان شاء الله. اللي ما يحبوش يخلطوا في التراب، راني مديت لكم بتيت استيوس باش يقعد كومام الانتيريور تاعكم فيه لو فير، فيه لا في لو فيفا، باسكو الماء تاني فيه الحياه والنبات فيه الحياه. وكومام هذه تشبح الدار خير ملي تشرو هذوك تاع بلاستيك. مو سوي كونتر، وكل واحد ولا فيزيون تاعو. مو سوي كونتر ندير زعما عندي حاجه تاع بلانت بلاستيك، نو يا دي بلانت يا لا في تجيبوا لا في للدار. وهاد لي بلانت ينقوا الهواء سيتو الكلوروفيتوم، لا مونستيرا، البوتوس، هادو كاع ينقوا. سي دي بلانت لي ملاح وينحو الطاقه السلبيه ويجيبوا لنا الطاقه الايجابيه. rien que les voir comme ça ça fait du bien franchement. regardez
اوكي، ان شاء الله هاد لا فيديو تكون عجبتكم. قولوا لي اسكو عجبتكم ما عجبتكمش، اسكو نكمل في هاد العفايس، واش تحبوا ندير لكم. خلوا لي دي كومونتير، خلوا لي دي جيم، بارطاجي. sur ce je vous dis à la prochaine fois ان شاء الله، وما تنساوش لايكي وبارطاجيو، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير. بسلامة، الى اللقاء.